يعني هواي صعوبات. لابد انه كنت مدربة لياقه بدنيه اول ما بلشت الخطوه طبعا تدريب النساء هواي كانوا عندهم نقول تحفظ وتحيز انه شنو جيمات مفتوحه بالنجف، ما انه يعني النجف محافظه زين. هسه لا الحمد لله والشكر كثرت الجيمات بالنجف، ويعني صارت يعني تطور حضاري كلش قوي بالنجف الحمد لله والشكر من ناحيه المسابح الجيمات. وان شاء الله تكون اللعبه ما محتكره فقط على الرجال، المراه حال الرجال، يعني تقدر تمارس هاي اللعبه وبكل جداره. وندعو اخواننا وعمامنا واهاليتنا من المحافظه ان يشجعون هاي الفئه من اللي وهي فئه النساء باللعبه الرياضه.